monde, j'espère que vous allez bien les amis. اليوم جبتكم la recette تاع le petit rond نسيت les citrouilles باش ندير لكم شربة لا je plaisante ندير لكم الجاتو تاع القهوة تاع العشية مبروشة ولا صبر شراج ولا كيما نقولوا حنايا لا gâteau la confiture tout simplement. On a besoin de 4 œufs, un verre de sucre, un verre d'huile, 4 بيضات, كاس تاع السكر, كاس تاع زيت. وثاني لا كونفيتور دابريكو ولا لا كونفيتور اللي حبيتوها مشماش ولا انا درت لابريكو المشماش وانتوما اذا حبيتو ديروا اوتر سي ا فوتر شوا. وكي نقولوا البنات نقولوا الزيت نقولوا لا فاني مغرفه كبيره تاع لا فاني اون كويير ا سوب دو فاني اي دو باكي دو لوفور زوج باكيات تاع لا لوفور. ولا فارين نديرو انا درت 2 كيسان ونص تاع لا فارين مي على حسب لا فارين اللي عندكم وحده تشرب وحده ما تشربش دوك تشوفوا لا تكستور تاع لا بات. ودرت ان بلا درت له الزيت ان بلا فاميليال كبير عنده 45 سنتيمتر فوالا كبير. نبداو على بركه الله. اي ليتس جو. نكسروا البيض الاربع بيضات هذيك. Entre-temps, je veux remercier tous les nouveaux abonnés. Merci pour votre soutien. Ou la page Facebook Anaïs Cuisine. البنات روحوا abonnez la page. Merci beaucoup pour les nouveaux abonnés à la page. Merci pour votre soutien. Merci beaucoup. Je vous aime beaucoup. هكذايا نزيدوا الكاس تاع السكر. Je me nettoie un peu les mains, le beurre hadak. Voilà le verre de le sucre. نخلطوا البيض والسكر. هكذايا نخلطوا bien. نخلطوا حتى يذوب السكر تاعنا بيان سور. حتى يذوب باش نزيدو لو فير تاع الزيت الكاس تاعنا تاع الزيت فوالا نزيدوه هكذايا البنات نخلطو بيان كوم يفو. نزيدو لا فاني نزيدو الكاس تاع الزيت نخلطو بيان كوم يفو. فوالا الزيت السكر والبيض ودوكا نزيد لا فاني نخلط شويه برك. يجي خفيف البنات. عندي واحد لاستيوس نديرها ابخي دوكا ندير لافاني. عندي واحد لاستيوس البنات والله غير يعني فريمون يجي تري كي نقول لكم تري نقول لكم فريمون شيشه ان فات ندير اوليو ندير لا فارين هذاك لا بات اللي بقات لي باش نرحيها فوق لا بات لا كونفيتور ما نديرهاش لا فارين نديرها لا مايزينا تجي خفيفه مي ما نقولكمش يعني شيشه. جيسبر تجربوها البنات وتردوا لي الخبر في لي كومونتير بيان سور. وما تنسوناش لي جام دعمونا بلي جام سيل فو بلي دعمونا بلي جام هما الصح 3 فوا. ندير الكاس الاول تاع لا فارين باش ندير لي 2 باكي دو لوفور. نحتاج منكم اصدقائي الدعم ثم الدعم. شوي فريمون ديزولي ما نديرلكمش دي فيديو طول الطون راني اون تران دو فير نحضر حاجه والله غير وليت كسوله. وليت اون فينيونت ما على باليش ولا خمول ولا جو سي با. راني j'essaye de faire beaucoup de choses en même temps و j'ai délaissé un petit peu la chaîne هذه والله غير الناس قاع تدير شاك جور فيديو وانايا ندير فيديو شاك سمانه ولا شاك شهر ولا شوي فريمون ديزولي.
j'étais un petit peu occupée à faire un truc. ما نقولكمش لو تروك هدايا حتى يصرى، حتى يصرى، تعلمت حاجة كي ندير حاجة جامي تقول عليها حتى خلاص تديرها والناس على بالهم كامل بليك خلاص درتها. Voilà, après نقول لكم je vais partager avec vous étape par étape. Je vais partager avec vous كلش إن شاء الله بربي إن شاء الله إذا كمل لي ربي على خير. حاجة vraiment très très bien مليحة مليحة. تتعلموا منها ونتعلم معاكم أنايا منها bien sûr. هكدايا نزيد الدوزيام فيغ تاع الفرينة ونحرك بيديا. فوالا نحركها بيديا باش ندخلها كامل لافارين ندخل لو ميلونج هذاك. هكذا البنات كما قلت لكم اون ميم طون حليت اون باج فيسبوك. روحوا البنات ابوني ولا شان على شان على باج فيسبوك تاعي. اللي حابه تدير جروب تدير جروب يا با سوسي، ولا نديرو انايا تدخلوا نتوما ان شاء الله. ان شاء الله نطوروا هاد القناه، ان شاء الله نطور في روحي ان شاء الله بالدعم تاعكم و votre soutien votre يعني votre présence. vous êtes ma deuxième famille والله العظيم. كي ندير فيديو ليكم هكذا je m'échappe un petit peu malgré que c'est la même chose الكوزينه mais quand même quand je parle avec vous هكذايا un petit moment وحدي انا وياكم برك avec mes amis parce que je vous considère comme des amis. C'est ma deuxième famille. Merci beaucoup pour votre encore une fois pour votre soutien. خلاص ما نهضرش البنات، نخليونا في لا غوسيت باسكو نفرغ كاع قلبي هنايا. هكذا البنات درت زوج كيسان ونص تاع فرينه. شوفوا لا تكستور تاع لا بات تاعي، شوفوا هكذا. جو في ايطالي لا بروميير نقسمهم وحده كبيره وحده صغيره. ندير لا غروند مواتيي داخل لو مول تاعي بيان سور كما قلت لكم توتالور درت له الزيت هكذا. ابخي جو في ايطالي كاع لا بات هذيك داخل لو مول باسكو ابخي جو في ايطالي اوسي لا كونفيتور هذيك. لا كونفيتور البنات انا خرجتها من الفريجيدير اون دميور على لافونس باش تكون جاريه شويه، ما نزيد لهاش ما زهر ولا حاجه. هكذا درت شويه زيت في الكاس، درت خذيت اون كويير هكذا تاع حديد اون كويير، وهكذايا نسقم كاع لاباط هذيك نسقمها بيان بيان بيان، وليبيسور تكون اون سول ايبيسور كاع لو مول. شوفوا هكذايا سقمتها كاع لو ميم لا ميم ايبيسور بلوتو ايبيسور فوالا لا ميم ايبيسور. وتاني سقمتها وجهها ولا مسطح بيان بيان شابه ان توكا. شوفوا هكذايا نزيد لا كونفيتور دابريكو فوق لا بات، نزيد لا كونفيتور تاع المشمش فوق العجينه تاعي. فوالا كي نحيتو اون دميور من قبل بيان سور عطيتو هكذا الى جاري شويه هكذا نقدر نيطاليه فوق لا بات فاسيلمون. حبيت برك نعاود حاجه البنات s'il vous plaît ajoutez-moi ajoutez des likes اعجب هذيك لو دوا هذاك اعجب باسكو سي جي بوكو دو جيم جوجل تطلعني ويوتيوب يطلعني في لا ريشيرش. جيسبر كو فهمتوني علاش نقول لكم زيدوني لي جيم. فوالا كي نيطالي نروح نديها طيب لا ماشي طيب كسكو جدي فوالا اللي بقى لا بات اللي بقات دون لو سالاديي نزيد لها كما قلت لكم لاستيش اللي قلت لكم عليها توتالور سي نو سي با لا فارين سي بيان لا مايزينا
نزيد لها لا مايزينا البنات، والله غير تخرج هشيشه، والله غير تخرج فريمون خفيفه خفيفه ما نقولكمش. En plus, le croustillant, كاين le moelleux, le croustillant, c'est vraiment quelque chose de très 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 léger. القهوة ميم الضياف إذا جاك ضيف هكدايا تاع الغفلة كيما يقولوا، من نص ميم با نص ساعة تحضريها en même temps كي طيبي القهوة والحليب وكامل هي طيب فوالا تقدميها. حنا عندنا عندنا في البلاد تاع قبايل نديرو كي تجينا هذا واحد تسمى الضياف تاع الغفلة هادي ما على بالناش بلي يجيو، عندنا تاع حفول التملالين نديروها بالخف مشوشة ولا كيفاش تقولوا، كيفاش نقولوا لها بالعربية مشوشة جوبونس، يعني تسلك البنات تسلك فوالا. هادي هي لا تيكستور تاع لا بات، ما درتهاش قاصحة بزاف وما درتهاش في الفريجيدير، درتها بالسكرفاج ديراكتومون فوق لا كونفيتور، فوق لا بات تاع افيك لا كونفيتور هكذايا. ندير كاع على الكميه البنات، نغطيها فريمون نغطيها كومبليتومون، تجي فريمون يعني تهبل كميه لا باس بها، كميه كبيره نقول لكم او ميم طون كميه كبيره او ميم طون تجي هشيشه، تجي ليجير طريه طريه بزاف بزاف، ما تقدريش تحكميها هكذا في يدك فريمون تالمون راهي طريه. شوفوا كيفاش غطيت كامل لو غاتو تاعي داخل لا كونفيتور، غطيتها كامل فوالا. ودوكا لاستيوس الاخر ندير لها شويه زيت دو سيترون فيغ هكذا فوق، ما نقولكمش الريحه ولو غو يعطي لها هكذا دو بيبس فوالا، يعطي لها دو بيبس، سي لو مو اكزاكت، يعطي لها لو بيبس. سي فريمون يعني لمسه هايله كما يقولوا. جربوها البنات وردوا لي الخبر تشوفوا مالا. يعني une recette اقتصاديه مثلا فريمون سهله ايكونوميك بسيطه كل شيء هكذا البنات. كي طاب الكاطو تاعنا شوفوا كيفاش جا، دوكا يلي تري شو، نستنى شويه باش نقطع لكم الكاطو هدايا هكذايا. ابخي كيل سي رفروادي فوالا راني نقطع فيه قطعت كبيره لو تروك البنات كي نقطع دي غرو مورسو، من بعد دي بتي مورسو، من بعد دي غرو مورسو فوالا. نقطع ما نقولكمش جو سوي سور دوك يروحوا فوالا. كي نصور ومن بعد البنات ماما داو ديريكتومون لي دو مورسو هادوك اللي نحيتهم باش نوريه لكم ils l'ont mangé. شوفوا لا تكستور، شوفوا الهشاشه، شوفوا خفه تاع لاباط فوالا البنات. درتهم في طبق التقديم. شوفوا الكميه اللي خرجت من 4 بيضات بركا. شوفوا يعني كيفاش هشيش، كيفاش خفيف، ما تقولش يعني افيك لا مايزينا هذيك. شوفوا لو غاتو بلا حليب بلا ياغورت، جوست كاس حليب، كاس زيت، كاس سكر و4 بيضات. شوفوا يعني لا سامبليسيتي ولو غو. والرشه هذيك تاع القارص جات تهبل. واش نقول لكم تاني، نقول لكم نحبكم بزاف بزاف، تهلاو في رواحتكم، ما تنسوناش بلي لايك. نقول لكم ثاني روحوا لاباج فيسبوك ابونيو وشوفوها، ابونيو وقولوا لي الراي تاعكم. votre avis est vraiment important pour moi. Voilà, القارص encore القارص، j'adore القارص. نقول لكم ثاني merci pour votre soutien. c'est grâce à vous que je suis là, c'est grâce à vous que راني راح نزيد نخدم على روحي، نخدم في لاشين هادية. je vais améliorer ان شاء الله. نكون في حسن ظنكم mes amis.
فوالا. تهلاو في رواحتكم بزاف بزاف surtout البحر. faites attention à vos enfants, à vous. إن شاء الله غير الخير. ميرسي بوكو وسلام.